السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم مش نعملوا مع بعضنا citron نخبيوه رمضان. كما تعرفوا فوق الطاولة برشا عباد يحبوا citron يعديو به. خذيت كعيبات قارص كيف ما تشوفوا هكايا، ونحيت لهم هيك الاطراف نتاعهم هيكم باش نطيشوهم. ومن بعد خذيت قشرة البطاطا، وباش ما ننزلش ياسر نحي هيك الاصفر فقط، حاجتي باش نحي الاصفر والابيض مش نطيشو. الابيض هو سبب المرارة، donc انا الاصفر باش نخبيه باش نرحيه، والابيض هذاك باش نطيشو كيف ما تشوفوا هكايا. donc الكعيبه نحيت لها هيك الابيض نتاعها باش نطيشو، ومن بعديك نقصها rondelles ونحي منها القلوب والابيض هذاك القشرة البيضاء هما سبب المرارة نتاع ال citron. donc انا تويكا باش نعطيكم l'astuce كيفاش ال citron مستحيل يجيكم مر. به تويكا نحينا هيك القلوب هكاكا ونحينا القشرة البيضاء. تو باش نرحيو هذايا اللي تحصلنا عليه هكايا باش نطيشوه، واللي تحصلنا عليه اللي هو القشرة الصفراء واللي من داخل رحيناه بال mixeur، وتويكا باش نصفيوه بالصفايه. به انا عندي اربع كعبات، donc ما تحصلش على برشا، انتم اكيد باش تعملوا quantité، donc باش تحصلوا على quantité كبيرة برشا. باش نقعد هكاك نعصر فيها هكايا بالمغرفة حتى كشي نتحصل على العصير متاعي هذاك اللوطاني. الفوقاني عاودت رحيته مرة أخرى معاه مغيرفة ماء مش أكثر، شوية ما معناتها، و juste باش يعاوني على الرحيل. وعاودت هكاك خرجته من جديد، نسميوه احنا هذه عملية الخرجين. بعد ما خرجته هكايا وتحصلت على هذه ال quantité هذه متاع العصير متاع concentré متاع القارص هذا، نجمو نخبيوه في ال congélateur ونزيدو قدو ولا مرتين سكر، انا والحلاوه كيفاش نحبها. انا تويكا مش نزيدو السكر تويكا، donc عملت قد اللي تحصلت عليه قدو سكر. اذا نحبوه حلو نعملو deux fois السكر، معناتها تولي زوز كيسان سكر. انا نحبو قارص، نحب طعمة القروصية في وسط ال citron. به والا تنجموا تخبيوه كيف ما هو هكاكا، ومن بعديكا اشنية تعمل؟ كل مرة تهز مغرفة وتزيد معاها مغرفة عسل وتحرك وتزيدوا الماء. أنا تو زدت الماء هذا اللي تحصلت عليه. إن شاء الله citron يعجبكم، وإن شاء الله مشاهدة طيبة.